ازيكم يا اصدقاء؟ من فتره قصيره كده وتحديدا ايام الاعلان عن مسلسل سفاح الجيزه لفت انتباهي مشهد من احدى الاعلانات دي، زي ما حدش شك فيك. وده لان المشهد ده كان كاتشي جدا بالنسبه لي. طيب وبما اننا عاملين سلسله عن المونتاج وبادئينها سوا من فتره طويله، فقلت اطلع اتناقش معاكم على ان المشهد ده اتعمل ازاي. وبصراحه جه في دماغي 3 طرق، واولهم ان ده الافكت بتاع الماتش كات. وباختصار الماتش كات هي اللي بيكون عندنا فيها عنصر اساسي وبنعمل فيه تغيير، وبنيجي في الكات اللي بعدها نفت المقاسين على بعض. وطبعا الماتش كاتس لها اشكال وانواع كتيره جدا زي كده مثلا. تاني حاجة بقى جت في دماغي، وهي ان معمول ماسكينج للملامح بتاعة احمد فهمي ومحطوطة ومستخدمة على الكاركترز اللي ظهروا كلهم، وطبعا ده شيء مكلف جدا ومستبعد من وجهة نظري دلوقتي. واخر حاجة بقى جت في دماغي، وهي اللي اعتقد اتعمل بيها المشهد ده، وهي انهم استخدموا خاصية الجنريتيف فيل. وده استنتجته لما بدأت اتحرك في المشهد ده فريم باي فريم عشان افهم الدنيا دي حصل فيها ايه. ولما بدأت اتحرك في الفريمات بدأت عيني تشوف الفرق وتلاحظ الاخطاء البسيطة اللي سايبها الاي اي في فريمات الشخصيات. وطبعا يكمل مود المشهد الساوند افكتس اللي محطوطه والجلitch افكت اللي محطوط في اول كام فريم. واللي اكد لي بقى ان المشهد ده مستخدمين فيه الجنريتيف فيل هو ان بقيه الاعلان فيه كذا مشهد ظاهر فيهم استخدام الجنريتيف فيل. بس كده يا سيدي، ولحد هنا ويكون كلامي خلص، بس انا سايب باب النقاش مفتوح، لو عندكم اي اراء اتفضلوا شاركوها معايا. ولحد هنا ويكون الفيديو بتاع النهارده خلص، ونتقابل في الفيديوهات الجايه ان شاء الله. سلام.